السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما على بالنا كامل سمية راهي مريضة، نطلبوا لها ان شاء الله الشفاء العاجل طهورة ان شاء الله. اللهم رب الناس اذهب البأس واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. الحاجة المليحه كي تكوني مريضه وتتعاملي فتتعاملي مع les chefs. شوفوا ام فارس علي واش بعثت لها يعني كامل للدار، نقولها بصحتك. يعني حاجة مليحة كي تكوني تتعاملي وصحاباتك كامل les chefs، كيما سميه كيما على بالنا كامل صحاباتها les chefs، يعني رايحين يتهلاو فيها كي تكون مريضه. شوفوا مع بعض واش بعثت لها كامل الشيف ام علي فارس، نقول لها يعطيك الصحة. في الأخير نتمنى لك الشفاء العاجل وعودة ميمونة لجمهورك إن شاء الله. وفي الأخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. شكرا على المتابعة. ردوا بالكم من la grippe. Merci merci على الشريبة هذه باينة بنينة. ميرسي حبيبتي.